هذا فطنشي فطنشي. يعني والله لا عندي لا غنم ولا شيء ولا شيء، بالرسول الله ما عندي شيء يا سيدي. والله يا بصلاة محمد ما عندي شيء. هذا احكي لك معك لك هذا. والله ما في، والله هيك اقسم برب برسول الله ما عندي لا غنم ولا شيء يا اخي. هذا واحد شو تقولوا يا اخي يا سيدي؟ يا سيدي يا والله اشتكى هذا ما عنده حظ، ما عنده ضمير ولا عنده وجدان، ما عنده وجدان، ما عنده. ايوه على راسي. كذاب كذاب سيدي، عنده غنم. لا والله. لا والله يا سيدي كذاب، عنده 20 غنم. والله يكذب رسول الله. عنده 20 غنمي وحمار. لا والله يا سيدي بشرف. بلي والله عنده 20 غنمي وحمار. الو الو يا سيدي. يا سيدي والله ما عندي شيء بالرب العالمين. كذاب يا سيدي عنده. يا سيدي والله كذابين، والله والله كذابين بشرف محمد يا بالرسول الله. هذا واحد اسمه بسام، هذا انسان كلب وفطرش وفساد. ايه خذ هاي بسام. لا هي متزوط كانت جاتك وكانت. الو بلكي ان شاء الله هني امك. والله يا سيدي عنده 100 غنمه. يلا هيك هو عندي بالغرفه. هات هات. ايه ماشي ماشي. ماشي. 100 غنمه كل فمك. شرف يكون حطه بالغرفه عندك. سكر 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 سكر. حطه بالغرفه سكر على سعيد. لا هو ابني ما عندك غنم. ليش ما تقول لي يا اخي والله شو بيعرفني يا اخي عشان انا بعرف شو عندك. والله ما عندي ولا دجاجه. قال له يا اخي وين ادريس قال له ما عنده. ابن 100 منيوكي. دجاج ما عندي منين، دجاج ما فيه غير منين. شلون قال لي 100 غنمه؟ يملخ مرة خليها كيف. مو في 100 غنمه يا ابني. في والله انا ما ايه ما قلت 100 غنمه عندي انا. مو 100 75 عندي. كواجه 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 كواجه. انا دعنا صراحة موجوده بكده.